ما شاء الله من قلب الولايات المتحدة الأمريكية، رفع أذان صلاة المغرب في هذه الأجواء الباردة. المدينة الوحيدة اللي كترفع فيها الأذان 5 مرات هي مدينة هامترامك بولاية ميشيغان. نسمات رمضان ما شاء الله قريبا ان شاء الله. الله يدخلنا بالصحة والسلامة باش ما كنتمناو، ودعاء لخوتنا المغاربة جراء هاد الفيضانات. الله يدير شي تاويل الخير للبلاد ديالنا الحبيب، الله يبعد عنا كل سوء وشر.